بزاف ديال الناس كيعانيو من الحريق في الدار ديالهم، وهذا كيرجع لبزاف ديال الحوايج، ما بينها الطريقه اللي كنجلسوا بها، الطريقه اللي كنتمشاو بها، الا كنهزوا الثقل. وكاينين الناس كيكونوا تزادوا او عندهم تشوهات اللي هي بسيطه في العمود الفقري واللي كتخليهم يحسوا بالحريق. شنو ما كان المجهود اللي داروه، شنو ما كان السبب وراء هذا الحريق اللي كتحسوا به، هاد السلسله اللي غادي نقترحها لكم في هذا الفيديو غادي تعاونكم تخفوا هذا الحريق، خاصه الا عاودناها كل نهار او على الاقل جوج ديال ثلاثه المرات في السيمانه نكونوا كنحسوا بالحريق ديال الدار. غادي نجي نبداو اول حاجه نقدو الجلسه ديالنا، نجيبو كتافنا اللور، نحسوا بالعمود الفقري ديالنا كيتجبد، نجيو ندخلو القدومه ديالنا شويه باش تكون متوازيه مع الارض، ونحسوا بحال كاين شي خيط كيهز الفوق ديال الراس ديالنا باش يخلي العمود الفقري ديالنا مجبد، وبحال كاين شي خيط كيكاليه باش يبقى الوسط. ونديروا تجربه ديال التنفس، نجيو نطلعوا النفس ونرخيوها ونشوفوا الا كان التنفس ديالنا مرتاح وما كاينش فيه شي خنقه، معنيتها انني جالسه مزيان او جالس مزيان ويمكن لي نبدا السيري ديالي. غادي نجي غنتنفس ونجي نهز الدراع ديالي اليمنيه للسما، نجيبها فوق من راسي ونجي نقبض الودن ديالي اليسريه، نجبد في العمود الفقري ديالي وبشويه بتحكم نجي ندفع الراس ديالي للجهه اليمنيه والشوفه ديالي للجهه اليسريه، ونحس بشويه بالعنق ديالي كيتجبد وكيفيق. نحاول هنا ما نفرسيش ونحترم الجسد ديالي. نجي هنا نرخي النفس ونرجع للوسط وبشويه بتحكم نبدل الجهه الاخرى. هذه المره الدراع اليسريه غادي تجي فوق من راسي، الكتاف ديالي غيكونوا مرخيين، العمود الفقري ديالي مجبد. غادي نجي ناخذ نفس عميق ونجبد الراس ديالي هذه المره الجهه اليسريه والشوفه ديالي الجهه اليمنيه، ونعاود نحاول نجبد بشويه بشويه في العنق ديالي. نستنشق ونستنثر ونرخي راسي للوسط. نجي ناخذ نفس عميق ونجي نهز الدراع اليمنيه ديالي للسما، ندورها، ندور كتفي، نجي نحط اليد ديالي بعض السنتيمترات للجنب ديالي. غادي نهز الدراع ديالي اليسريه للسما، غنجبد للفوق، ومنين نرخي النفس غادي نجي نجبد للجنب، والشوفه ديالي غادي تكون غادا اليديه اللي هي في السما. الا كان عندي الحريق في القفا ديالي يعني في لي سيرفيكال، نحاول نشوف لتحت ولا القدام ديالي، ما نهزش راسي للفوق باش ما يضرنيش العنق ديالي. نستنشق ونجي نرخي النفس ونجيب يديا للارض. الدراع ديالي اليمنيه غادي تمشي للفوق، غادي تدور اليسريه، والدراع ديالي اليمنيه من بعد غادي تمشي للسما، وغادي نجي نجبد على الجنب اليسار، وعاوتاني الشوفه ديالي غادي تمشي لليد ديالي اليمنيه اللي كاينه الفوق. نستنشق ونعاود نرجع للوسط. غادي نجي هنا وغادي ندير الوضعيه ديال الشيان كيطومبا او الكلب راسو لتحت وحنا جالسين. غادي نجيب البلوك نحطو تحت من راسي، يا اما هكا النيفو الاول او النيفو الثاني ديال البلوك على حساب المرونه اللي عندي في الجناب ديالي. وغادي نجي هنا نقطف العمود الفقري ديالي ونبدا نجبد في الدراع ديالي ونحل في الكتاف ديالي، ونجي هنا ونرخي راس ديالي فوق من البلوك، نحس هنا بالعنق ديالي مرتاح ونحس بالظهر ديالي كيتجبد. وهنا كل استنشاق غادي نجي نقاد في الدراع ديالي ونجبدهم، وكل استنثار غادي نجي ندفع العمود الفقري ديالي لتحت ونجبد في التحت ديال الظهر ديالي. جوج قوى اللي هي معاكسه. نستنشق بشويه وبتحكم، غنجي ندخل راس ديالي شويه، جيت غنقي بشويه، نتبع العمود الفقري ديالي من التحت للفوق
نرخي كتافي وعاد نهز راسي. ديما يكونوا في الوضعيات اللي هما مقلوبين، يعني لي زانفيرسيون، نحاولوا نحترموا العمود الفقري ديالنا ونبداو ديما من التحت حتى الفوق ديال الراس ديالنا باش ما ناديوش العنق ديالنا. غادي نجيو من بعد نجلسوا على الكعب ديالنا، وغادي نجيو الوضعيه ديال الطفل بلاصنا او اللي كنعيطوا لها لا بوستور دو لونف. غادي نجيو نجبدوا في يدينا القدام هنا، يا اما نخليو الكابينه مع بعضياتهم يا اما نحلوهم واحد شويه، ونجي نجيب الجبهه ديالي للارض ونحل هنا في الكتاف ديالي. يمكن لي نتعاون بالبلوك ونحطو تحت من الجبهه ديالي الا كان عندي الحراك في لي سيرفيكال، ولا غير الا ما كانش عندي المرونه اللي خص باش نكون جالس على الكعب ديالي وراسي محطوط على الارض. هاد الوضعيه هادي مهمه بزاف في الحراك ديال الظهر، ويمكن لي نديرها غير هي الا ما كانش عندي الوقت ندير السلسله كامله، يعني غير نجلس فيها يمكن شويه ديال الوقت اكثر، 5 دقائق كاع نقدر نجلس فيها. غير نحاول نكون مرتاح، نحط البلوك تحت من الجبهه ديالي، نحط يمكن شي حاجه تحت من الركبيه الا اختي يضروني، ونحاول ناخذ وقت باش ناخذ تنفسات اللي هي عميقه بزاف. نستنشق بشويه بشويه وبتحكم، وديما راسي ندخلو ونحترم العمود الفقري ديالي من تحت ديالو كتاف، وعاد راسي غادي تلعب شويه عليها. غادي نجي من بعد على ركابيه الوضعيه ديال الطاوله. غادي نفيريفي بين يديا كاينين في صف واحد، بان ركابيه في صف واحد، بان ركابيه 90 درجه وهما متوازيين مع الوسط ديالي، وبان يديا او البواني ديالي الكود ديالي والكتاف ديالي كاينين في سطر واحد. نجي هنا وغادي نطلع النفس، وغادي نديروا الوضعيه ديال القطه والبقره، دوشا دوشيان ولا بالانجليزيه كات كاو. غادي نجي ندفع كرشي لتحت وندور في كتافي ونهز راسي للفوق. هادي غادي نكون في الوضعيه ديال البقره. غادي نجي من بعد نرخي النفس وغادي ندفع ظهري للسما بحال كرشي كندفعو باش يقيس السقف، نبعد كتافي من ودنيا وندخل راسي لجهه كرشي. هذه وضعيه ديال القطه. نعاود نستنشق ونهز بحال في كتافي، الشوفه ديالي الفوق ونستنثر ونقلب راسي ندخلو لداخل كرشي كندفع ظهري. هاد الوضعيه هي مهمه بزاف للمرونه ديال الظهر، ونحيد منه التشنجات الا كانوا فيه. نحاول نزيد فيه شويه الا كان يمكن، يعني كندفع كتافي اللور بحال بغيت نحس بالعظام ديال ظهري ديال اللور، يعني لي زوموبلات بغاو يتلاقاو، وندفع عاوتاني كرشي بحال بصح بغيت نخلي ظهري يقيس السقف. ونحاول ناخذ الغيت ملي غادي يحترم الظهر ديالي. نقدر نمشي بشويه، كنقدر نسرع واحد شويه نزرب في الحركات. وناخذ هنا اخر استنشاق، اخر استنثار، ونرجع للوسط. غادي نجي هنا غادي نستنشق وغادي نهز الدراع اليمنيه ديالي للسما، نحل في كتافي هنا ونرخي النفس، ونجي نجيب الدراع ديالي اليمنيه للارض ونحط ودنيا للارض، ونجي ندوز الدراع ديالي اليسريه فوق من ودني اليسريه. وهنا غادي نكون في الوضعيه ديال الودن على الارض، اير تو فلور. عندها بزاف ديال الاسماء وبصراحه ما كنعرف السميه ديالها بالسانسكريت، يعني غنعيطها بحال هكا. وهذه الوضعيه هذه كتعاون اننا نديرو طورسيون الظهر، يعني بحال كنعصروا العمود الفقري ديالنا باش كنعاونوه يترخى ويخدم المرونه ديالو. نحاول نخلي ركابيه 90 درجه وندفع كرشي جهه رجليا. ناخذ نفس عميق وبتحكم. غادي نجي نرجع للوضعيه ديال الطاوله ونعاود نبدل الجهه الاخرى. الدراع اليسريه غادي تهز للسما، غادي نحل في الكتاف ديالي ونجي نجيب الدراع ديالي اليسريه تحت من الدراع اليمنيه، ونجي نجبد في الدراع ديالي اليمنيه فوق من ودني اليمنيه، وناخذ هنا شويه ديال الوقت.
هاد الوضعيه كتعاون من غير الحراك ديال الظهر، كتعاون اننا نحلو في الكتاف ديالنا. الحاجه الوحيده هي ان الناس اللي عندهم سياتيك يمكن ما يديروش وضعيات اللي فيهم لي تورسيون بزاف. هذه وضعيه اللي ما فيهاش شي خطر كبير، ولكن على حسب النيفو ديال السياتيك اللي عندك. واخا يعني نحاولوا ما نديروش الوضعيات اللي فيهم لي تورسيون باش ما ناخذوش ما نديروش الجسد ديالنا في الخطر. وفعود هذه الوضعيه يمكن نرجعوا للوضعيه ديال الطفل ونجلسوا فيها يمكن شويه اكثر. غادي نجي نخرج من الوضعيه وغادي نجي هنا بتحكم ونجي على الكرش ديالي، الوضعيه ديال ابو الهول او لا بوستور دو سفانكس. الكتاف ديالي غادي يكونوا راجعين اللور، الذراع ديالي غادي يكونوا 90 درجه. وهنا نقد الا بغيت نجلس في هذه الوضعيه اللي هي مهمه بزاف. الناس اللي عندهم مشاكل ديال الظهر، حتى الناس اللي عندهم مثلا سياتيك، هذه الوضعيه هذه مهمه بزاف كتعاون. ولا اللي عندهم الحريق ديال الكلاوي يمكن نجلسوا فيها حتى هي 5 دقائق. غير نحاولوا نديروا هنا يمكن شي بلوك اللي في الفوق ديال الكرش ديالنا باش يخلينا في الوضعيه مرتاحين شويه. والشوفه ديالنا تكون لقدام، ما نساوش بطبيعه الحال التنفس ديالنا. النفس ونهبط راسي لتحت ونجي وبتحكم ندور على الظهر ديالي، نجي نتنيك الركابي ديالي ونجيبهم من عندي ونجي نقطهم ونبدا نتحرج اللي من اليسار. نحاول ان القادومه ديالي تكون داخله جهه عنقي باش نريح في القفه ديالي في السيرفيكال، ونبدا نتحرج من اللي من اليسار بحال كندير مساج الظهر ديالي. نجي للوسط هنا نحل في الذراع ديالي ونجي وبتحكم نحط الركابي ديالي للجهه اليمنيه ديال الطابيه، والراس ديالي غادي يدور الجهه اليسريه. وهنا غتكون ثاني تورسيون او وضعيه ديال التعصير ديال العمود الفقري. وكما قلت قبيله الناس اللي فيهم السياتيك ما يديروهاش. كاينه تغيير اخر اللي هو انني نجي هنا ندور على الجنب، نحط ركابيه للجنب وعاد نحل في كتافي باش تكون واحد التورسيون اللي هي خفيفه اللي كتكون بلوس فيها الحلال ديال الكتاف، لانها كتعوج العمود الفقري. الناس الاخرين غادي يمشيو يديروا الوضعيه اللي هي كامله. نستنشق، نجي الوسط، نبدل الجهه الاخرى. نستنشق نرجع ركابيه للوسط ونجيبهم من عندي واحد شويه، نرخي نفس، نجي نحطهم وبشويه بتحكم غادي نجي للجنب ديال الطابيه ونجي بتحكم عاوتاني نرجع لوضعيه الجلوس ونمشي مرحله بمرحله بتحكم ونسمع الجسد ديالي. وغادي نرجع عاد الوضعيه ديال الجلوس باش يمكن لي نبدا النهار ديالي. نتمنى ان هذه السلسله غادي تعاونكم وتخفف عليكم الحريق، ونتمنى نشوفكم فيديوهات اخرين. كنشكركم بزاف على المتابعه. ناماستي.